السلام عليكم، سلامتكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم مطعم خيمة ماماني عند شيف امين العاصمي. البارح الخميس، سمحوا لي حطيتكم la vidéo اليوم en retard. كنا الخميس البارح درنا الشوربة، شوربة بالبوراك، درنا تاني رشتة، درنا متوم ودرنا البوراك بالدجاج والرشتة تاع السميد bien sûr. الحمد لله جاو des clients في الليل كانوا حابين هاد المأكولات، يعني واللي حب عندكم طلبية تاع مأكولات هكذا toujours ديروا نهار à l'avance ولا لونسيو لنا الصباح لليل تلقاو la commande ديالكم واجدة، والموجود راهو باين تاع كل يوم، كل مرة واش يكون في المطعم. عندنا تاني les escalopes، المركز، عندنا البوراك bien sûr، قلت لكم درنا رشتة تاني تاع السميد، درنا دجاج محمر مع les frites، يعني كل نهار وبركته، كل نهار ونهارو، ورانا غير مع كما قال انا من الايام الاولين بالحاره، مازال ما درناش سمانه، انا نتعلموا من الخطا، نتعلم من الخطا نستفيد، واللي عندها حاجة واللي عنده حاجة يوريها لنا، ماذا بينا. قال واحد نتعلم حتى نشيب، واحد قالوا نتعلم حتى نموت. رانا هذا وين قلنا بسم الله. شوفوا لي ديك الشربه، الله الله، ديك الشربه العزيزة باللحم غنمي والطريفه تاع الصدر تاع الدجاج، يعني يحبوها mélange بين اللحم غنمي والدجاج، جا كل شيء الله يبارك ما شاء الله. هذا عندنا دجاج تاع الرشتة، وعندنا دجاج محمر في ال four مع les frites bien sûr، ودرنا هنا العجة تاع المرقاز الله يبارك تاني جات بنة، والنتيجة كما راكم تشوفوا فيها. نقول لكم بصحتكم، مرحبا بكم عند مطعم خيمة ماماني ب Les Deux Moulins، واخر الكلام سلام.